السلام عليكم. كاين شي وحدين كيديروا السم في الفرحة ديال المنتخب الوطني المغربي. كتلقى بعض الناس كيقول لك ها انتم الزبل خلاو، بقى لينا غير كاس العالم، بقى لينا داك، فهمتي كيفاش؟ انا بغيت نجاوب بزاف ديال الناس على هذه النقطة هذه باش تتضح لكم الرؤيه، واخا هما مساكن جهال، وكاين شي وحدين ماشي جهال كيديروا هكاك بالعاني باش يفسدوا الفرحة ديال الشعب المغربي. هذا ما عنده لا علاقة بالصحة ولا بالتعليم ولا بحتى شي حاجة. هذا تعطاتو المهام ديال كره القدم، راه نجح فيها، ما عندنا ما نتسالو، شابو ليه، سالينا سالينا سالينا. هذا داير خدمته في كره. اذا نتوما دابا اللي كتنشروا وكديروا هذا السم هذا المغاربة، سيروا نشروا تصويره ديال الصحة، ديال وزير الصحة ووزير التعليم، نشروا التصويره ديالو. واش غادي تقولوا فيها؟ كنطالبوكم نعم سيدي بالصحة والتعليم وكوكا عباد الله، شوفوا القجع فين وصل، وكوكا عباد الله بينكم تنتوما تولوا حالو الى اخره. ما تجيش انت دير لنا ديك، فهمتي كيفاش، من التحت، حيت هذا راه ما عندوش علاقة بسميتو بالصحة والتعليم، والبلاد كاملها ما عندهاش علاقة بالكرة. خصنا كره، خصنا كره، واش ربحنا من هاد الكره؟ راه الانسان اللي تيقول لك اش ربحنا من الكره راه امي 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 وجاهل. راه الدول ما كانش شي دولة في العالم ما فيهاش كره. نزيدك الدول الكبرى العظمى دائما ما كيتقاتلوا باش انهم يوصلوا لكاس العالم. في نظرك علاش؟ باش كيعرفوا بلادهم. راه انت كتقاتل مع دول من اجل السياحة، كتقاتل من اجل انك تبين بلادك. نعطيك مثال، ملي قبل قطر شحال كنا كنستقبلوا ديال السياح؟ كنا 10 الملايين الى 12 مليون تقريبا، ياك؟ من بعد ما درنا ديك سميتها داك الانجاز في قطر وصلنا ل 20 مليون، 20 مليون سائح اللي وصلناه. علاش؟ الاغلبية انبهر بالمغرب، الاغلبية ولات تعرف المغرب، 8 الملايين زادتنا سياح. انت كتقول لي استفدنا من هاد الكره، انت ما خدامش في قطاع الصحة، في قطاع ديال السياحة باش تستافد. انت فقط ما باخذ مالارد ما بارد ليك الكتاف وتبقى تهضر، ولكن الدولة عارفه اش تدير. اذا دوك الناس ديال السياح ها هما مساكن كيتمعشوا بسبب اش؟ بسبب الكره. هاد الاشهارات اللي ولات تدير الدولة والفلوس اللي تتخسر، كتخسر من اجل البلاد تبان وتزادنا سياح، ودوك الفلوس اللي كندخلوا من السياحة راه كنستثمروهم في الصحة وفي التعليم. ونرجع ليك نفس النقطة عاوتاني، الصحة والتعليم وبزاف ديال الحوايج كنستثمروهم دوك الفلوس ديال السياح. اذا راه هاد السيد هذا ما دار لكم والو، هذا مهام ديالو الكره راه نجح فيه. اذا الصحة والتعليم راه كاينين الموالي يسيروا هاجموهم، يعني بسبب ديك السياحة اللي كتدخل لنا هاد الكره وهاد الاشهارات اللي تنديرو حنا بسبب الكره راه كندخلوا دراهم، ودوك الدراهم كنفرقوهم بالصحة والتعليم، ولكن كاينين الناس ما تيديروش خدمتهم. اذا بلا ما ترميو تهم لهاد السيد هذا، هذا راه لا علاقة له بالكرة، بسميتو لا علاقة له بالصحة وبالتعليم. راه كاين وزير الصحة وكاين وزير التعليم، بقاو تنشروا الصور ديالو وقولي بينك تولي بحال القجع. وتحياتي العقول الراقية اللي تتفكر، ماشي غير اللي كتهضر كتهضر، اللي ما عارفه حتى لعبه. راه الشريف سير شوف فرنسا، اسبانيا، شوف عباد الله دول كبار شحال كيخسروا على الكره وشحال كيدخلوا من الكره. راه خصكم ما بقاش ديروا دوك سميتهم الحسابات غير ديال العكس. شوف شحال خسرنا التيرانات، شوف شحال درنا، ما كتقولوش شحال دخلنا. نتوما ديما خسرنا على هاد ال terrain، درنا على هاد ال terrain، فعلنا هاد ال terrain، ولكن المداخل ما كتجبدوهمش. واش فهمتوا؟ حنا راه ماشي ضدكم، حنا مع البلاد ديالنا ومعها اننا نفرحوا في جميع المجالات ومع الصحة والتعليم، وكنطالب بها من هذا المنبر. انا راه ما، ولكن ما ديروش لي هذيك اللعبة. اي حاجة وقعات الكره، خصنا غير الكره، الصحة، الكره اللي بقات لينا، ملحين مع المونديال، المونديال بوحدو والبلاد بوحدها. نتمنى ان ال message يكون وصل.